سلام تعنا هذا اللي زخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم حصرت زينات حيزا قريبا لكم مكتتالكم عديما دايركتور بروجرام مقبع على ما بي تيبيا زلاتان ميليسيج أب وردا رايا عزبو عدت أساليتهم توم دايركتور أب طبيعة صقعب زكايد وعدت ببروجرام مقبع على متحجزهم بمحبرة وردية تقراي أبزت تكبروا من نبابرو زمحيشون تسعوارنت زعوين مدبات اللمعات تعذيبهم أبتي عدت أب طبيعة صقع استسرحو حدش تنسأتات اللمعات مسنو محبرات حبرت سراح زراتن بكلاستر توديبهم مشلان ايزفريو حارستوت من قسقاساتهم تداسيسهم اتوم سراح اللمعات كاب مدحان هيوت حالفو درجة من نبابر حبرت سب زغيرو مقانم زصب مارت عدت توم دايركتور ناب كالوت كبابتات كم زغصلون ارديوم كوليجي بوليس تقراي سلطنا متناخر مويا كهبوم زصنح لعلي 400 ابالات بوليس امريوم قدم كبل بكوميشن بوليس تقراي ابستفلالي موياتات تمديبوم ابا اغلغلوت زصنحو لعلي 400 ابالات بوليس ناستات حدور حز صنح سلطنا متناخر مويا اب قصري فلق دعرو زازيموم حدار 30 2018 عام تمريوم اتي سلطنا اب موياتات مصراي غبن ودابه حزبن تمرتن مكلخال مقصصارن مصراين حدغا ترافيك منغدي حبريتان كتتلن زدهب مخانو تغليصو دين كوليجي بوليس تግራይ مكتل كوميشنر جنرال ورق غبر هيوت كمز غلصو تمرقتي بموياو حلافنتن حلو سنه مغبارن اب حصير اوان زوسدو توسخ سلطنا مس نبار موياو عقمم بموداد اب منغاس سلامن دحننت تግራይን አበርክቶም ከም ዘንብሩ እምነቶም ገሊጾም ኮሚሽነር ጀነራል ኮሚሽን ፖሊስ ትግራይ ሜጀር ጀነራል ገብረ አድሃና በግዶም እዚ ትካል ምስ መዳርክቱን መላእ ማሕውራቱን ኮይኑ ኣብ ህዝቢ ዘተኣማምን ሰላምን ድሕነትን ከንግስ ግደ ዝሰልጠነ ኃይል ፖሊስ ልዑል ምዃኑ ብምጥቃስ ተመራቂ በክልስ ሐሳብ ዝወሰድውን በተግባር ዝፈልጥውን ሞያ በመፈጻም ወትሩ ድልዋት ከሆኑ ምግንዛቦም ዕላዊ መርበብ ሓበሬታ ኮሚሽን ፖሊስ ትግራይ የመላኽት أب حلف سلستا أوارح استفتصمو 84 كبتن قللتن جبنات ناب حقي مقرابو من إيد بإيد استتحزو 19 جبنيات دما فردي كم استوهابو من بيت صحفة بوليس كتما عدقرات فليتهم أزازي بوليس كتما عدقرات وانا إنسبكتر مبرهتو كحساي كم زحبرو أبز حلف سلستا أوارح استفتصمو كبتن قللتن جبنات كلهم ناب حقي كم زغرابون إيد بإيد استفتصمو دما فردي كم استوهابن حبيرهم أبتا كتما زتبعالو هايمانتاوي بهلاون منغستاون بعالات سلماو كوينوم نكحلفو تساتفو حبرت سبز العالم منبارو زغلصو وانا انسبكتر مبرهتو كحساي ببركو زلوز تفلالي ودابتات محبرسب فورم ودابه محبرات تشكركرت باجاجاتن كالوتن ابستسالطو مدرخات اب جبن استساتفو طرطراتن تشكركرتن ناي مقلع تكبار كم استفصمه ارديوم سرجينيس إن أكشن استبهالت كال رديت سبين أب هوسبيتال عيدر وفري متبحتاو حكمنا يكايدلهم بمنت حببارت جوجل لوخن سمويا حكمنا هوسبيتال عيدرن يكايد بزلو وفري متبحتي كاب استخاتتو نطفتات صجنان ملستن قرصي وشطاو اكلات ببلاستيك استحجزو اغبابات متبحتي حكمنا حصاناتن مئلاي حفسن زጥቀسيوم نيوت تگلگلتي عبي ترغم كم زهلو زتگلص زي وفري نتتكالن سرحتኛታቱን ውን አውንታው ጽልዋዝ ፈጥር መዃኑ ኮምፕሬሄንሲቭ ስፔሻላይዝድ ሆስፒታል አይደር ገሊጾም እትወፍሪ ንኻልኣይ ጊዜ ዝካይ ዘሎ ኮይኑ ን10 መዓልቲ ዝጸንሕ መዃኑ ውን ንምፍላጥ ተኻኢለሎም بصحفة زفر تتكامنت وردا تحتاي قرارو زي حقاو سدت زلو حدقا جنزابة بمفتر نزين معقات كمز سراح حفليتهم زي حقاو سدت بسفحي رألو زبلو تساتفتي
ናይቲ ጸገም ተሸካም ድማ ወላዲ ብምዃኑ ወለዲ ደቆም ካብ ከንቱ ሞት ክከላኸሉ ኩሉ ብጽሒቱ ክፍጽም ይግባእ ኢሎም ኣኾብለልቲ ኣብ ውሽጢ ሕብረተሰብ ዘለዉ ብምዃኖም ስጉምቲ ክውሰድሎም ምስ ኣካላት ጸጥታ ተዋዲድካ ብትኹረት ክስራሕ ከም ዝግባእ ገሊጾም ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ዘፈር ተጠቃምነትን ተሳትፎን ሕብረተሰብ ወረዳ ታሕታይ ቆራሮ ኣይተ ጉዑሽ ኣሰፋ ኣብታ ወረዳ ስደት መናእሰይ ይበራኻት ከም ዘሎን ናይዚ መንቀል ድማ መናእሰይ ብጌጋ ርዲት ህይወቶም ናብ ሓደጋ የእትዉ ከም ዘለውን ነዚ ንምዕጋት ድማ ምስ ሕብረተሰብ ብምውዳድ ክስራሕ ኢሎም ከም ጸብጻብ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ወረዳ ታሕታይ ቆራሮ زغبركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا محصرت زيناتات زيوم نيرم سلت مكتالكم كبرت يابلنا حزينا بمساحتها تخلط فلايكم منسكم سلام